ازيكم يا اصحابي؟ والنهارده هنلعب لعبه روبلوكس. والنهارده لعبه روبلوكس دي حلوه جدا. بصوا انا قد ايه، ياه انا قد كده. هات اوبن. اي انا مت ليه؟ الراجل ده كده، هو الراجل ده كده والله لا ضرب. خد يا خد انت. اي يا مسهل، هنعمل ايه احنا؟ خد يا اي يا اسطى اهو. خد يا اي. انت كام يا ابني؟ يا ابني انت كام؟ طب والله لعبة رياضة. بصوا على قد ايه، يا نهار ابيض ورق فنشني برضه يا عم. هو عبال اوعى يا را، كل واحد زجيره بيضربني وكمان بيعمل لي اي حاجه. شفتوا انا زهقت يا اصحابي؟ يا رب يا مسهل الخير يا ربي. موتها يا اصحابي يا را. يا نوب انا اللي قوي. بيقولي سترونج، حلو قوي يعني قوي. هضرب اي حد يقابلني. تيريت خدي موت يا نوب. موتك في ثانية. انا حمود ده اي تفنشت بسهولة برجل. خدي انت يا نوب، ده سترونج زي اي برضو. هو كل حاجة يا اصحابي. هزيت مبدئيا كده يا اصحابي. نسيت اقول لكم حاجة، النهاردة يعني انا بصور في الليل، يعني وانا صحيت فكرت ان انا اخد تليفون عشان بس اصور واعمل تسجيل عشان خاطر كنت بس يا اصحابي. قمت اخد التليفون بهزر معاكم يا اصحابي، يعني احنا كده لسه صاحيين اصلا ولسه هننام. برضو خد يالا نوب، يالا خد يالا سترونج، يالا خد تمين تمين. ها صحيح انت صحي. يا نهار ابيض تفنشني زومبي. طب والله رجي لك يا خد ياه خد ياه، انا اقوى منك اذا فنشته. يا على يا على شطارتي. خد ياه عايز تموتني؟ انا ولا حد يعرف يموتني غير مين؟ غير الراجل ده. يعني ياه الشكربوطة. انا مش عارف اضرب يا جراحي. عرفت اضرب ازاي؟ ايه بتضربوه؟ شوف محظوظ يالا محظوظ يالا. خد يالا يا نوب يالا السايبك. وانا بقى خد يا السايبك. خد انا ولا بتدمج غير لما اعمل كده. امشي. انا مش هضرب غير لما موت. خد يلا نوب يلا خد النقطة دي. سترونج زوكي. يا مسهل احنا نعمل ايه؟ ايه اكبر الزومبي ده يا ابني؟ سهمني حرام عليك، كنت رايح للزومبي. طب اهو اتمرن بس نقطة. ايه ده الزومبي انا هو؟ بس انا هستخبي. بس يا ربي اصبر كده بشوفها معايا القوة. لا للأسف اصحابي مش معايا ان انا اتدرب، يعني مش معايا ان انا اتدرب. صوت هناك اهو.
يا زومبي عشان خاطر تموتني، عايز تموتني؟ خد، مش باين عليك انك قوي. اذا كان اتعملت فيا نقطة طلعني، وكنتش عايز اقع عشان ممكن ما اطلعش تاني، ممكن عاملينلي حفرة هنا، عاملينلي كمين. اطلع طلعني. يلا زومبي، ايه جلانت؟ ايه زومبي جلانت؟ اه ده اقوى الزومبي اللي في العالم. خد يا اي ده فنشني. قلت لا انا مش جاي اعمل لكم حاجه، انا جاي اتمرن واضربكم بس كده على طول، واضربكم امشي بس كده. لحقت اضربكم؟ لا. خد يو ملحقتش. لا ملحقتش. ايه ده اصحابي؟ بقول لكم ايه، ده في حد هناك هو اكبر مني يا اصحابي. انا خايف اصحابي، لو انتوا عايزيني يا اصحابي تكون تكلموني، وكمان يعني تلعبوا معايا. انا همليكم دلوقتي، بس ممكن يعني بوايز عادي، بس انا مش هقول لكم. انا زيت من الناس كل شويه عماله تضربني، وانا هاخد حقي منه. عاملين لي كمين؟ عاملين لي كمين. شعرك فانيليا. خد فانيليا، خد يالا من السايبة. خد بقى، كنت هفنشه شعرك، هفنشه. خد فنشت ده. اصحابي اشوفكوا بقى في الجيم التاني في الليلة اللي انا فيه ده. ماشي يلا اصحابي، باي باي.